شباب، مثل ما تشوفون، توني هسه جيت من الشغل ولقيت GTA 5 جاي تحدث. فهمونا، هذا اصدار الجديد نزل يعني 2026؟ شوفوا، حتى هذا داز لي دعوة يقول لي الانضمام الجلسة. توني فتحتها والله، اصلا بعدني ما سابح، لان جماعة قالوا لي احتمال نزل التحديث. فهمونا، نزل التحديث؟ هسه نروح على التنبيهات وندوس X. باعوا، مثل ما تشوفون هيان جاي تنزل. ننطي X نوب. مثل ما تشوفون شباب، هيانها جاي تنزل. ما اعرف هذا التحديث الجديد، يا ريت بالتعليقات يهمنا. مثل ما تشوفون شلون جاي يتحدث. انا اريد منكم بس فدوة التعليقات فهمونا، يعني هذا ملف تحديث الجديد، اصدار الجديد، يعني وايد يقولون عليه مال 26. ان شاء الله رايكم يهمني، اكتبوا لنا بالتعليقات فدوة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة. وهاي مثل ما تشوفون باقي 11 دقيقة، يقول لي بس يا 11 دقيقة ميجا بايت وميلي هالبايت. السلام عليكم.